السلام عليكم كاملين. عاد دابا لقيتونا دخلنا انا وراجلي من ليكسكورسيون. مشينا مع لاجونس. نقول لكم السميه ديالها اجونس je sais plus où est-ce qu'ils ont marqué le nom. Bon, je pense qu'elle s'appelle PPS Agency. C'est une agence située à Phuket et qui déroule des programmes intéressants. Plusieurs choix de programmes. Tout programme a une spécificité. Il y a des programmes de demi-journée, il y a des programmes de toute la journée. هاد لاجونس كيفاش حتى تلاقيناهم وكيفاش تعرفنا عليهم باش كنا جايين من المطار. كنا جايين من المطار ديال بوكيت، كنا جايين في المينيبوس باش يوصلونا لوطيل اللي ريزيرفينا. وتما حبسونا في واحد لاستاسيون وتلقاو لنا هاد لاجونس وهضروا لينا على البروغرام اللي كيبروبوزيو بروغرام ديكسكورسيون. وحنايا ما بغيناش نسرعوا ديك الساعات. on a gardé sur nous les différents programmes اللي بروبوزات علينا السيده و on a gardé contact avec elle. و par la suite من وصلنا وارتحينا وخرجنا وتعشينا عاد عيطنا للسيده وهضرنا معاها وقلنا ليها إنا بروغرام بغينا نديرو pour le lendemain. Et bon, ça fait finalement اختارينا le programme A qui dire 2400 bahts par personne pour les adultes et pour les enfants 1350 bahts. Pick up time كيجيو يهزوك من l'hôtel مع 8h. Désolée. C'est bon. Je vais prendre juste mes médicaments. Tu mets stop والله صفورة أخرى دير tu mets stop. Alors, le pick up time كيجيو يهزوك من l'hôtel فين تي كاينة فين كيجيو يهزوك من لوطيل فين تي كاينه مع 8h وكيعاودوا يردوك مع 18h. البروغرام فيه فريمون plein d'activités et d'endroits touristiques à visiter. داونا الكاتا فيو بوينت، داونا الاليفنت تريكين. il s'appelait comment le truc? Safari. Un truc comme ça. Ouais, Safari. Phuket Safari, voilà. Phuket Safari, c'est هذاك هو البلاصه اللي كيعيطوا sanctuaire, c'est ça. Sanctuaire des éléphants. Ah ouais. Ouais, c'est ça. Bon, مشينا لواحد l'endroit سميتو Phuket Safari. غتشوفوا par la suite des vidéos, quelques extraits de vidéos. وفي هذاك النيت في داك بوكيت سافاري كاين هاد الاليفنت تريكين، كاين سنيك شو، كاين مونكي شو، وكاين البيك بودا. ماشي البيك بودا ما كاينش في لو ميم اندروا que le safari Phuket. هذا parmi les activités et les endroits à visiter اللي كانوا prévus في البروغرام. ensuite داونا الشالونغ تمبل. مشينا لشالونغ تمبل فينالمون ولا ما مشيناش؟ مشينا هو اللي مشينا ليه قبل تشاينيز تمبل. Oui. Je te rappelle. Oui, je m'appelle. Parce qu'on a fait vraiment plusieurs activités aujourd'hui et c'était un peu fatigant vu que فقنا بكري ورجعنا شويه معطلين. Du coup مبقيتش عاقله بالضبط علاش درنا وشنو ما درناش. بريف ورونا كاشيو نات فاكتوري كيفاش كيصنعوا الناتس، كيفاش كينقيوهم من ديك القشره ديالهم. وفي هذا لو بروغرام لو ديجوني اي اون بوز كافي انكلو. كوا انكور درنا الكانوين راوند مانغروفز
on a fait واحد لو طو في لا ريفيير تما. كانوا بروبوزاو علينا نديرو سوا الكاياك بوحديتنا، حنا زعما نسوقو نفهم ماشي نسوقو زعما المهم راكم فهمتوني. عطاونا الشوا اونتر هاديك سوا حنا بوحديتنا باي اور سيلفز ولا ان فوزون ابل ا اون بيرسون اللي هي اللي غادي تسوق داك لو بتي باطو وهي اللي تدور بينا. كان اوسي بريفو بانغ باي واترفول، هذا ما درناهش فيو كانت كتصب الشتا بزاف وجا في واحد المنطقه عاليه بزاف والطريقه شويه صعيبه، يعني ما كانش بامكاننا نمشيو له. وكان فيه اوسي تشاينيز تامبل. هاد لو بروغرام كنصح به اي واحد جا لبوكيت، حيتاش هذه نصيحه خذوها من عندي، حيتاش هنايا في البلاصه سورتو حنا البلاصه اللي جينا لها سيتي 10 كيلومتر جو بونس دو بوكيت، سي ا باتونغ بيتش، و سي ان اندروا توريستيك و لي مويان دو ترونسبور مغليين شويه الثمن. دوكو الا بغيتو زعما ديروا هاد لي زاكتيفيتي كاملين اللي كاينين في هاد البروغرام ديروهم بوحديتكم، غادي تقام عليكم القضيه شويه غاليه. يعني vaut mieux faire appel à une agence pareille اللي دير لكم هاد لي فيزيت. Comme ça vous allez vous allez profiter au maximum, ou vous allez visiter plusieurs endroits في la même journée. يعني ما غاديش تضيعوا الوقت وتستافدوا بزاف. Vous allez prendre énormément de photos et vous allez vous amuser bien sûr. Donc voilà. شنو اخر فوالا كيف قلت لكم. المهم دازت هذه هي لا جورني ديالنا. دوز جاو عندنا مع 8 الصباح. طرات لينا واحد لانيكدوت، درنا ان تي بروبليم لو ماتان. المهم راكم عارفين مع العيا ديال الطريق و سي با فاسيل دو فير واحد الفواياج دو نوس دون دوري دو 15 جور وتنقل من مدينه لمدينه وتراجي شويه طويل من المغرب لبانكوك وعاد بانكوك لبوكيت ومن بوكيت من لايروبور بوكيت للوندروا فين on a réservé une chambre. Du coup الصباح باش كنا غاديين مشينا نفطروا. الفطور ايتي انكلو في لو بري اللي كنت قلت لكم عليه. لو بري اللي هو تقريبا واحد 270 درهم بار نوي، وحنا خدينا عندهم 3 نوي في هذا الاوتيل وكنفكروا نزيدو اون اوتر نوي ان شاء الله في هذا الاوتيل. المهم صافي مشينا نفطروا ترانكيل. وعندنا واحد دو بتي ساك تما فين كنديروا لي باسبور ديالنا وفين كنديروا لارجون. كنا جامعين فيهم لارجون اون بات مصرفه وكان فيهم كيلكو زورو كانوا مازال مصرفينش. المهم هزين كنت هزها معايا. مشينا نفطروا جاو علينا لاجونس يافي اون غيد مرا و ان شوفور جاو لعندنا. سلام شافوا التيكيت كونفيرميشن تيكيت اللي صيفطتها لنا السيده باغ واتساب و بيان سور قالوا لنا يفو بايي تو سويت. ايوا صافي من قالوا لنا هما يفو بايي عاد حنايا كنقلبوا على الصاك ما لقيناش. تخلعنا عاد عاود رجعت انا لا شامبر مشيت عيد نقلب ما لقيتش لو بتي ساك. وانا نتفكر باللي انا قبل ما نخرج كنت هازه في يدي قلت ياك ما نكون نسيتو في الريستورون باش مشينا نفطرو. دوكو هبطت كنجري قلتها لراجلي حسين قلت له سير قلب راه حيتاش راه واقيلا نسيتو في الغيستو. مشى هو الغيستو عياو يقلبوا والو ما لقاوش. صافي ديك الساعه انا طاح فيها النص هو قال لي عشات بلاتي غنمشي نعاود ندير ان روتشيك باش نتاكدوا بلي فعلا ما كاينش لا شامبر. من طلع انا صافي فشلوا عليا الكابيه لان سورتو مشى لنا الباسبور. اما الفلوس يخلفوهم الله ماشي مشكل. اصلا ما كناش حاطين كاع لو بودجي ديالنا في هذاك لي صاك بيان سور. هذه نصيحه لكاع الناس اللي كيسافروا ما عمركم من تجيبوا معكم الفلوس تحطوهم في بلاصه واحده. يعني حيت الا حطيتو مثلا في اون سول فاليز حطيتو الفلوس كاملين الا مشات لا فاليز مشى لكم الفلوس كاملين. وما تحطوش سي لي باسبور ما عمركم تخليوهم تخرجوهم معاكم وتمشيو تطيحوهم. لا حاولوا ديما ديروا اون فوتوكوبي وحدا
الباسبور لي باسبور يبقاو في لا شامبر والكوبي ديال الباسبور ديوها ديما معاكم باش هكا لو وقع شي مشكل او ما عندكم الكوبي ديال الباسبور ديالكم. دونك فوالا المهم هادشي طرا من عاود حسين طلع لا شامبر عاود هبط عندنا الحمد لله. بقيت كندعي شحال وانا كندعي وباش هبط في بصاك في يدو. والسيده سولاتني افون قالت لي زعما هيك لا باش نوقع باسكو كتشوفنا على ود 4000 بات حيت فينالمون اون غونيغوسي لو بري مع السيده وقصاتنا 800 بات بور نو دو يعني 400 يعني جاتنا 4000 بات فور بوت اوف اس وصافي. سولتني السيده زعما ما فهمتش انا عاد شرحت لها بلي راه الصاك اللي تلفنا راه فيه لي باسبور ماشي على ود الفلوس. ما الفلوس ماشي مشكل نقدروا نعاودو نصرفوهم عاد نعطيوك الفلوس زعما سي با بروبليم. صافي المهم نرجع حسين عاد كملنا لا خير وبخير حيتاش كنا مخلوقين بزاف الله يحفظ ديالكم مشاو لي باسبور كان يتخلق لنا لو بروغرام كامل اللي كنا دايرينه او ديبي. المهم هادشي اللي كاين وصافي بدينا ليكسكورسيون ديالنا ترانكيل افيك اريتي. بدينا ليكسكورسيون ديالنا ترانكيل دازو قالوا لنا بلي غيدوزو على اون فامي حتى هي بانتيم على ليكسكورسيون سوف كو ديك لا فامي غادي دير غير بروغرام دو دومي جورني ما غاديش البروغرام ديال توت لا جورني. دوكو صافي مشينا on était pas nombreux كنا واحد je pense شي 6-7 بيرسون او توتال. دزنا في الاول مشينا لداك هذا اللي قلت لكم كاتا فيو بوينت واحد المنظر رائع كتشوف كتطلع على كاتون وكارون بيتش وواحد السميه اخرى ديال واحد لابلاج اخرى. المهم كتشوفهم من الفوق وكتبان لكم المدينه د بوكيت من الفوق. par la suite مشينا لداك لو سانكتوير ديليفون مشينا لديك سافاري بوكيت فين كاينين لي زيليفون فين كاين داك السنيك شو فين كاين ماكي شو. دوزا فيها وقيته زوينه دارونا ان تي تور بليليفون خداو لينا اون فوتو هذاك لو سانكتوير ولا نوريكم الفوتو اللي خداو لينا الفوتو بقات عندك ديال لي زيليفون tu es sûr C'est la seule. فوالا خداونا اون فوتو وحسبوها لنا ب 200 بات. فوالا خداونا اون فوتو هكا دايرينها في ان بتي كادر هكا مكتوبه فيه بوكيت سافاري مكتوب فيه لو بري وفيه كيلكو فوتو ديال لي ديفيرون زاتراكسيون اللي كاينين في هاد بوكيت سافاري. Donc voilà, خداوها لنا هذا فوتو و tu n'es pas obligé bien sûr de la prendre. انا عجباتك راه تاخدها لو عجباتك شحال ما غاديش تاخدها. حنا خديناها باش بقى عندنا سوفونير وصافي. وحتى في مدام توسو كنا خدينا اون فوتو مي هذه ماشي 200 بات هذه كنا خدينا 400 بات حتى هي دايرينها في ان بتي ليفري بحال هكا في ان كادر هكا زعما ان كادر زوين وصافي مكتوبه فيه مدام توسو في الكوفرتور صافي. دونك المهم دوزنا فيه وقيته زوينه وكاع لي هاد لي زاكتيفيتي كان هادشي ديجا مخلص من عند لاجونس. دونك حنا ما خلصنا حتى شي حاجه ابار لي فوتو كون اشتي لي فوتو كون on a pris aussi des photos avec les singes et avec les serpents. هادوك ملي كتبغي تصور واخا ماشي هما اللي تيصوروا كتصور بالكاميرا ديالك كتبغي تصور مع داك السنيك ولا تصور مع المانكي كيخصك تخلص 50 بات باش ممكن تصور مع ديك تاخذ الفوتو مع هذاك الانيمال. صافي باغ لا سويت سالينا مشينا لبيك بودا. داونا البيك بودا اللي هو ثاني اكبر بودا في تايلاند من بعد واحد البودا كبير كاين في النواحي ديال بانكوك. وصافي هذاك المنظر كان هو رائع سيتي امبرسيونون هذاك البودا شحال كبير وشحال زعما الي جيغانتيسك فريمون وجا في فوق واحد الجبل. صافي هذاك ما خلصنا فيه حتى شي حاجه زعما ما دخلناش اصلا لداخل on n'a pas voulu y accéder حيتاش ما كاينلاش تدخل بحال اي معبد وكيكونوا كيعبدوا فيه وصافي ما كاينلاش نعاودو ندخلو. و بيان سور هاد البيك بودا حتى هو كوم لي زوتر طومبل كيخصك تكون
خصك تحترم هذاك لوندغوا ساكري ديالهم، وبيان سور تلبس مزيان ومحترم و لو كومبورطمون ديالك حتى هو يكون لائق بديك البلاصه. انسيت كنا مشينا لشالونغ تامبل، حتى هو واحد الطامبل فريمون زوين بزاف، فيه دي لي كولور باش نبني داكشي، و لي ديفيرون بودا لي محطوطين تما تعطيو واحد المنظر واعر بزاف، بروندر دي فوتو ا بارطاجي افيك فوز امي فو بروش. صافي من بعد داونا، من بعد صافي مشاو لوطخ جروب. دوكو بقيت انا وراجلي مع الجيد، يعني on était libre de s'organiser comme on veut. Et du coup هضرات معنا vu que تبدل الجو بدات كتصب الشتا، قالت لنا كونكوا راه ديك waterfall بانك باي واترفول. قالت لنا زعما سي با لا بين كون ياي باسكو سا va être un peu risqué vu le climat et tout. صافي انا كنت بروبوز، فهي وكانت وراتني باش كنا كنتغداو. كان عندنا ان بوفي فيه بزاف ديال الاكل اللي معروفين في تايلاند، بحال باد تاي، فيه المهم ما كنعرفش بزاف سميات ديال لي بلا، مي ان توكا c'est des plats à base de riz, à base de poisson. C'est généralement des soupes, voilà, du riz ou ça fait. Ou des petits chips, des sushis. المهم كاين un peu de tout. تما كانت وراتني السيده هاد التايجر كينغدم، وراتني دي فوتو ديالهم وقالت لي زعما تري جولي وهذا. وهاد تايجر كينغدم كاين ولكن في ان اوتر بروغرام parmi les programmes اللي كانوا بروبوزاو علينا. مي حنايا حيتاش هذاك البروغرام اللي كان فيه تايجر كينغدم ما كانش فيه بزاف ديال الحوايج اللي كاينين في هذا البروغرام. Du coup on a laissé tomber, on s'est dit c'est pas grave, Tiger Kingdom نقدروا نمشيو حنا بوحديتنا، اذا كان القاهره هو ماشي مشكل نقدروا نمشيو بوحديتنا en prenant un grab taxi ولا توك ولا voilà, soit le grab taxi soit le tuk-tuk ولا ولا نكريو اون موتو ونمشيو له. المهم قلنا للسيده واش سولتها واش ممكن في بلاصه هذاك واتر فول اللي قلنا اللي قالت لنا بلي ما يمكنناش نمشيو له، واش ممكن نمشيو ها تايجر كينغدم. قالت لنا ايه ما كاينش مشكل. دوكو صافي انا ديسيدي نمشيو نديرو داك الكاياك الكانوين around mangroves ونديرو تايجر كينغدم. صافي داتنا السيده، حنا تيسحبنا دخلنا الكاياك، في الاخر دخلاتنا لواحد بحال عمتي بحال معرض بحال دوك المعارض اللي كيكون عندنا في المغرب، تيكونوا ديفيرونت ناسيوناليتي و تيكون داك المعرض عنده ان تيم اي تو سا. المهم دخلنا لصق فينا واحد الاولاني بقى كيهضر لنا على واحد العسل صحيه بلا بلا بلا، واحد لو برودوي ديال الدرسه هادي كيهد اللي عندك شي انفلاماسيون في مكان في لو كور ديالك كيهدلها، وباللي كيتباع مره واحده في العام وما كيكونش زعما ديما، كيكون تيخرج في واحد لا بيريود سميتو بروبوليس ليكيد اكستراكت. بروبوليس ليكيد اكستراكت هذا قالك فريمون افيكاس. انا راجلي باسكو عنده واحد الدرسه ضاره جربها اون فوا، حط هذا لو ليكيد على الدرسه ديالو حطها للسيل، فعلا طلعت مع واحد السخونيه ومن بعد ما بقاش الحريق. دايرين هاد لو بتي فلاكون كيدير شحال حسبوا لنا ايكيفالون ديال 210 ديال ليكيفالون ديال 210 ديرهم. كان قال لنا 22 دولار ولا شحال، وي 21 دولار نو كان قال لنا 17 اورو ولا 19 اورو. المهم هي هذيك كيف ما كنكون حاسين 210 درهم مغربيه. ها هي لو فلاكون كيفاش كيجي فيه 20 مليلتر، وقلت لكم كيدير 210 درهم وما كيتباعش ديما.
هذا دواء طبيعي لكاع لي زانفلاماسيون اللي يقدروا يكونوا عندكم كو سوا دوسا ولا اوتر تروك. فوالا المهم هادي بارمي لي شوز اللي اكتشفناهم دورون سي فواياج. ما كانتش لو بيت ديالنا نمشيو لهادشي مي بون راكم عارفين ملي كتدخلوا لشي بلاصه وكيصدق فيكم شي كوميرسيال كيحاولوا يبيع لكم واحد الحاجه وانتوما ما باغيينهاش دي فوا كيحطوك واحد سيتوياسيون امباراسونت و tu es obligé de payer et de prendre le truc. من بعد منها دخلتنا لواحد بحال ان بتي سوبر مارشي كيبيعوا فيه هاد الناتس. وراتنا هنايا فين كانت وراتنا ديك البلاصه داك الكاشيو نات فاكتوري. البلاصه فين كينقيو هذيك القشره اللي كتكون في هاد الناتس. المهم بداتنا وكيمكن لك تغوتي شاك بو كيعطيوك واحد الطويصه كتغوتي باش avant d'acheter c'est là tu goûtes le produit. صافي on a goûté هذا عجبنا. سي دي ناتس بالباربيكيو قالت لنا هي ما عرفتش مكتوباش هنايا شنو هانتوما. فوالا هذا كيدير 240 بات. هذا حسبوه لينا ب 240 بات. هادو هما جوج الحوايج اللي خدينا من هذاك لو بتي سوبر مارشي. وصافي باغ لا سويت مشينا لهذاك الكانوين. مشينا لذاك الكانوين باش نديرو الكاياك. سولناها شنو الاحسن، واش نديروه بوحديتنا ولا يكون معنا شي واحد. قالت لك بالاحسن يكون معكم شي واحد حيت هذاك الفلوكه ديالو بلوس كبيره. عندنا ان بتي باطو الاخرين غير داك ما عرفتش كيسميوه الكاياك. هذاك لو تروك بحال هكا اللي مصورين فيه الناس هنايا. جو سي با سي vous arrivez à voir. فوالا صافي طلعنا. انا ديسيدي اننا نشوف مع شي سيد اللي يسوق بينا كوم سا اون سرا ترونكيل بور بروندر دي فوتو دي سيلفي مع داك المنظر زوين وديك الطبيعه الزوينه. صافي باغ لا سويت مور هاد لاكتيفيتي مشينا بعدا درنا مشينا للتشاينيز تامبل. هو c'était un endroit magnifique, très joli, situé entre les montagnes وزوين وفيه الالوان حتى هما زوينين. وهذاك باكونط كنا دخلنا من داخل وخدينا دي فوتو. هذاك سوا بلاكسي دخلنا sans rien payer. Je pense que l'agence elle s'est occupée, elle a pris en charge هذاك لو بري دو لونطري. وصافي بعد تشاينيز تامبل هي باش مشينا لتايجر كينغدم. تما كانت المفاجاه حيت فريمون سيتي ان غيف. هادو جوج حوايج كنت صراحه انا وحسين باش كنا جايين لطاينا كنا باغيين نديروهم. هما البيك بودا شي حاجه زعما كنت كنشوفها في لي فوتو تشوفها في لي فلوغ وداكشي. والحاجه الثانيه هي تايجر كينغدم والاليفنت سانكتوري. هاد ثلاثه الحوايج كنا باغيين نديرهم والحمد لله درناهم. En une seule journée, on a fait plusieurs activités et 2000 bahts par personne, c'est presque rien parce qu'elle inclut le food, la bouffe ou transportation et voilà, l'accès aux différentes attractions. صافي هادشي اللي كاين. مشينا لهذاك تايجر كينغدم باش دخلنا. كانوا دايرين بارابور او بري دايرين لو بري varie selon la taille du tigre. Le grand tigre, le big tiger كيدير 1000 بات. الا بغيتي تدخل تصور معاه تقيسو تلعب معاه يدو 1000 بات. الا بغيتي الميديوم كتخلص 900 بات. ولا بغيتي السمال كتخلص 300 à
à 400 bahts si je me rappelle bien. سولنا الجيد قلنا لها شنو صح. احنا في الاول صراحه كنا جايين ناويين باغي نديرو البيك تايجر، هي فيك سي اون تايلانديز وعارفه هادشي قالت لنا انا زعما ما كنصحكمش ديروا البيك باسكو البيك والميديوم تقريبا ما عندهمش لا تاي دونك ça vaut pas la peine. Ça sert à rien de payer le big وفي الاخر غادي يجيكم لا تاي ديالو بحال الميديوم. صافي سي سكون افي في on a économisé واحد 200 bahts vu qu'on a payé uniquement 900 par personne, 900 bahts par personne. و صافي مشينا دخلنا كنا خايفين في الاول سي نورمال باسكو عرفتي راه فريمون كبير فريمون كبير. راه واخا تشوفوه في لي فوتو واخا تشوفوه في الفيديو ما غاديش يبان لكم كيف ما حنا شفناه اون رياليتي. فريمون كبير بزاف و انكرويابل مي فريمون الشكل ديالو سبحان الله مرسوم ندير مرسوم. صافي شفناه هكا قدامنا مع دوك اللي مكلفين بيه وداكشي اللي ندريسينو وصافي وبقينا واقفين معاه وكناخذوا دي فوتو مره انا مره حسين. هو كياخذ لي الفوتو انا كناخذ له الفوتو ودي فوا كياخذوا دي فوتو انصامبل. وصافي لعبنا معاه ترانكيل خرجنا بحالاتنا ضربنا ان تور شفنا لي زوغتيك باسكو كانوا دوك البيبي تايجر كان داك لو بيك تايجر وداكشي كيمكن لك تصورهم من الكاج ديالهم. وصافي موراها صافي مشينا بحالاتنا ورجعنا للوتيل وصافي دازت اون جورني فريمون امبيكابل زوينه. زعما غيش بزاف ماشي ممله ولا ضيعنا فيها بزاف الوقت، بالعكس استفدنا بزاف الحوايج و اون بليس خدنا بليزيور فوتو اللي غيبقاو عندنا دي سوفونير. و فوالا هادشي اللي كاين. السلام عليكم.